دنفيل خارج من بحيرة. ألف ما قدتنيش. بارطاجيو ياك اختي، وبغيت 1000 كم يخرج فيك ويخرج فيك انت ودوك المسخوطات ديال بناتك، وبغيت 1000 كم يخرج فيك دقه بلا عتقتي وديك الديوتي ديال راجلك. 1000 كية تنطحك يا خيبه الرجا، يا الوقيحه، يا الخيبه، يا اللي ما تتشبيش العيالات، يا فورمه المخلويط، فورمه البوطو، يا اللي كتافك قد الجمل، يا مو كرش، يا اللي ما تديري مكياج ما تيجي عليك، وما تديري عكر ما تيجي عليك، وما تدوى لونك مدبوغ ما تيشبه حتى لون، ما انت سمراء، ما انت كحيله، تحية للسميمرات والكحيلات، ما انت زرقاء، تحية للزريقات ديالي، وانت ما عندك حتى لون، انت مدبوغه لون الهياضر دوك الكحلين ديال العتارس. وعباد الله، وعباد الله، واش ندبهوك ولا ندبهوك مع هاد التريكه، والتريكه المشوهه، واللي سلاله من العمه للخاله، والمشوهين، والادسنس سطاكم، والادسنس هبلكم، والادسنس خلاكم مسطين، واش ديتو امكم سلختوها وكليتوها وفرقعتوا عليها البيبان، وبغيتي فرقع لامكم الريه، وبغيتي فرقع لامكم الوالده، وبغيتي فرقع لامكم المصران. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ولد الشينويه رضا كيخرج على الصمت ديالو، لكن هذه المرة كنقول له عنده الحق لاول مرة من بعد بزاف ديال المشادات الكلامية بين الفنانين واليوتيوبرزات اللي كيبغي يطلع على ظهرهم، ولكن هذه المرة صراحة عنده الحق، لانه تيقول لك الشيء ان زاد عن حده انقلب ضده. فهاد نعيمه البدوية او النويره البدوية زادت فيه بلا قياس. كنا عارفين على ان بسبب الخلاف اللي كان وقع ما بينها وبين بنتها شرات بها الفيلا، فالمره الثانية كانت شرات طوموبيل، شرات الفيلا. حنا ماشي حاسدينها ولا حاقدين عليها ولا ما بغيناهاش، بالعكس دبر راسها الله يسهل عليها، حتى هي راه عايشه في واحد الظروف اللي كانت قاسية بزاف. اكيد تيقول لك اللي ورك المشتاق الا مشى تضاق، فملي كيتكبوا عليه الفلوس كيبقى يهدرس، ما كيبقى يعرف ما يدير بهم. فكروا مزيان وقرروا مزيان على انهم يعاودوا شي تمثيلية اخرى باش يعني يا ولدها يا بنتها يعاودوا تما يشري كل واحدة تشري فيهم فيلا. فراه هادشي راه بركة من الاستحمار ديال الشعب، راكم زدتوا فيه. فكنتمنى والله الا كنتمنى من الناس ما يبقاوش يطيحوا في هاد الفيديوهات ويبارطاجيوهم ولا دارت لجداها ولا فعلت لجداها. انا كيبان لي ولا هادشي كلشي تمثيل، كلشي من كلشي حتى ولا ما عرفت تكون باقا ميته قريبه تموت وشاده الفيديو تيصوروا فيها، لدرجة ان ما بقيناش نعرفوا الصح من الغلط. فحسبي الله ونعم الوكيل، وكنتمنى على الناس توعى وتفيق وتستفيق من هاد الغيبوبه اللي هما عايشينها، لا ديال السوشيال ميديا او ديال الناس اللي كيصدقوا. فراه حشومه، راكم طايحين علينا الناس ما عارفينش ما فاهمينش ما واعيينش، اي حاجة كيشوفوها كيتيقوها. غادا نقول لا حول ولا قوة الا بالله، وحسبي الله ونعم الوكيل في هادشي. وصراحة برافو ليها، عطاهم هاد المرة، وهاد المرة كان على صواب، حتى الا قال شي كلمة راه على حق. الله يهدينا خلق. السلام عليكم، ما تنسوش الاشتراك بالقناة باش يوصلكم دائما كل جديد.